بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله هو الله يا الله، يا الله أنت الله يا الله، يا الله ما شاء الله يا الله، يا الله سبحان الله يا الله، يا الله الحمد لله يا الله، يا حي يا قيوم يا الله هو الله، يا حي يا قيوم يا الله أنت الله، يا حي يا قيوم يا الله ما شاء الله، يا حي يا قيوم يا الله سبحان الله، يا حي يا قيوم يا الله الحمد لله، يا الله هو الله يا الله، يا الله أنت الله يا الله، يا الله ما شاء الله يا الله، يا الله سبحان الله يا الله، يا الله الحمد لله يا الله، يا حي يا قيوم يا الله هو الله، يا حي يا قيوم يا الله أنت الله، يا حي يا قيوم يا الله ما شاء الله، يا حي يا قيوم يا الله سبحان الله، يا حي يا قيوم يا الله الحمد لله، يا حي يا قيوم يا الله أنت الله، يا حي يا قيوم يا الله ما شاء الله، يا حي يا قيوم يا الله سبحان الله، يا حي يا قيوم يا الله الحمد لله، يا
يا حي يا قيوم يا الله ما شاء الله. بسم الله على نفسي ومالي وديني. اللهم أرضني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما يا الله هو الله يا الله يا الله أنت الله يا الله يا الله ما شاء الله يا الله يا الله سبحان الله يا الله يا الله الحمد لله يا الله يا حي يا قيوم يا الله هو الله يا حي يا قيوم يا الله أنت الله يا حي يا قيوم يا الله ما شاء الله يا حي يا قيوم يا الله سبحان الله يا حي يا قيوم يا الله الحمد لله يا الله هو الله يا الله يا الله أنت الله يا الله يا الله ما شاء الله يا الله يا الله سبحان الله يا الله يا الله الحمد لله يا الله يا حي يا قيوم يا الله هو الله يا حي يا قيوم يا الله أنت الله يا حي يا قيوم يا الله ما شاء الله يا حي يا قيوم يا الله سبحان الله يا حي يا قيوم يا الله الحمد لله يا حي يا قيوم يا الله أنت الله يا
حي يا قيوم يا الله ما شاء الله. يا حي يا قيوم يا الله سبحان الله. يا حي يا قيوم يا الله الحمد لله. يا حي يا قيوم يا الله ما شاء الله. بسم الله على نفسي ومالي وديني. اللهم أرضني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي، حتى لا أحب تعجيل ما